عماله؟ كملنا عماله وجينا. جيت هنا. جينا. اتفقتوا مجموعة وياك بعد من؟ كلنا ولد عم. كم واحد وياك بعد؟ 4 نفرات. 4 نفرات، يعني حسين الخامس. ايه حسين الخامس. حسين الخامس، 4 نفرات وحسين الخامس. ايه. كنتوا بالعماله. كنا بالعماله. طلعتوا من العمالة مباشرة هنا؟ مباشرة جينا لهنا. ما رحتوا تغديتوا؟ لا لا غير مكان؟ لا ما رحنا. مباشرة جينا. مباشرة جينا لهنا. وجينا صار الحادث هذا، هو عزل عنا. زين انت يعني شفتوه غرق؟ ايه شفناه. شفتوه غرق؟ ايه شفناه. داخل المكان. بس احنا بعيدين عنه وشفناه. وين كنتوا وهو وين كان؟ احنا كنا غاد وراح. يعني الغرق اللي وقع بيه حسين ليش المسافة؟ ذيك المسافة. ليش المسافة؟ ذيك المسافة. وانتم كنتوا بهاي المسافة؟ يعني كنا بهاي المسافة لحقناه، ما لحقت عليه، انا كنت بصفة. اي. ما لحقت عليه. يعني انت رحت وراه؟ رحت وراه ما لحقت عليه. قبل غط بسرعة. ذاك الوقت يعني شنو كان موقفك؟ موقفي شلون؟ هو اخوي راح من عندي. راح من عندي وبعد شو اسوي؟ وهذا امر الله. الله يكون بعونك. رحم الله والديه. الله يعطيكم الصبر والسلوان. الله على والديه. اعزائي المشاهدين، علي كان ويا حسين.